كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كان سبق ليا ووعدتكم انني غادي نحط لكم فيديو كنشرح فيه كيفاش تجيبوا ال trafic لل store ديالكم وكيفاش تجيبوا المبيعات. هادشي هذا كيهم بزاف الناس اللي عندهم account apprentice وحتى الناس اللي عندهم account artisan. علاش الناس اللي عندهم account apprentice؟ حيت كيف ما كتعرفوا ال plateforme ديال TeePublic فاش كنحطو فيها ال design ديالنا ملي كنكونو apprentice ما كنطلعوش في ال search ديال ال plateforme، يعني اي واحد غادي يقلب على ال design ديالنا ما غاديش يلقاه. هادو كاملين اللي كتشوفوا فيهم ديزاينات و account artisan، يعني عندهم واحد القابلية انهم يبيعوا les designs ديالهم بلا ما يبروموطيو ليهم، على عكس ال account apprentice. كيفاش حنا غادي نديرو ال promote ال account ديالنا اولا ال design ديالنا؟ كاينين بزاف ديال les plateformes اللي نقدروا نجيبو منهم trafic. انا غادي ندير لكم ثلاثة ديال les plateformes ان شاء الله. اولا غادي نبدا معكم بال plateforme ديال فيسبوك وكيفاش نجيبو ال trafic منه. على اينا الاخوان، كيف ما كيعرف الجميع فيسبوك، يعني اي واحد كيقدر يخدم فيه وكيعرف كيفاش يدخل les groupes فيه. انايا déjà قاديت الاخوان ال design ديالي و déjà قاديت ال hook اولا ال phishing ديالي كيفاش غادي نجيب ال trafic، وهادشي دا كامل نوريه لكم دابا. كيف ما كتشوفوا الاخوان هذا هو ال design ديالي senior 2026، و قديت واحد ال mockup ليه مزيان بنت زعما في الجامعة باش يبان شوية ماشي fake ولا ماشي بال AI، واخا كيبان شوية بال AI، غير هو انكم حاولوا انكم تخدموا على شي حاجة كتبان شوية real، فهمتوني؟ ماشي مشكل دير ال AI، ولكن حاول انك تخدمو مزيان وصافي. كيفاش غادي نجيبو les sales ديالنا من les groupes؟ هذا هو الاخوان، هذا هو ال hook كيف ما كيتسمى ال hook ولا ال phishing عفوا. كنجيو كنقلبو على les groupes ديال التخرج ديال 2026 senior، كنلقاو بزاف، كاينين بزاف كيف ما كتشوفو كاينين بزاف. يعني اي واحد خدم على واحد la niche معينة كيدخل كيقلب في les groupes على ديك ال design اللي باغي بروموتي ليه، يخدم واحد la niche فيها شي 10 ديال les designs بروموتي ليها بواحد الطريقة اللي مزيانة. ملي كيكون عندنا واحد les membres الاخوان قليل راه كتكون مزيانة بالنسبة لينا. باش تعرفوا هاد القضية غادي ندخلو لل groupe ديالنا بحال هكا، غادي نهز ال hook ديالي، ندخل نكتب ال hook ديالي. شوف الاخوان بالنسبة كيفاش كنجيبو les sales، ما عمرنا كنحطو ال design ديالنا بتيشيرت عادي وزعما ال title ديالنا ولا ال description ديالنا، وكنحطو ال link وكنقولو لبنادم زعما شري هذا ولا شري هذا. ديما كناخدو داك الانسان بحالك انت. الا كنتي انت بنت ولا ولد، الا كنتي انت دابا دري عندك les groupes ديال كورة ديال شي حاجة، كتشوف شي واحد كيلوح شي تيشيرت لابسو تيقول لك الدراري كيجاني التيشيرت واش مزيان كذا، الا عجبك انت راه تقدر تقول ليه خويا منين خديتيه كذا، فهمتي؟ هذا هو ال plan. بحال هكا كذلك، فهمتي؟ كتقول لهم كي جاكم هاد التيشيرت هذا، هما كيعطوك الراي ديالهم. انت déjà ولا انت كتكون مقاد واحد 4 ولا 3 ديال les accounts اخرين مختلفين من ال account اللي كتكون كتبروموتي به. هادوك les accounts الاخرين هو اللي كتدخل حتى انت كتبقى تكومونتي، فهمتي؟ عجبني هذا زوين صيفط لي ال link، فهمتي؟ منين شريتيه؟ حاول انك تطول، ديما كطول باش كتعطي l'information لبنادم بلا ما هو يحتاجها، فهمتيني؟ هذا كيف ما كتشوفوا هذا POD بالدارجة. انت ولا انت خاصك انك دابا انا داير senior ديال البنات، قاد واحد ال account ديال البنت مزيان، فهمتيني؟ وبقى تخدم به، ديروها الخدمة، غير الخدمة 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 الخدمة. وكاينين les sales، انت une fois كتبوست الاخوان راه كاينين les sales، اقسم لكم بالله الا كاينين les sales، فهمتي؟ هذا ما كان، والله يعاون الجميع ان شاء الله. انا غنوريكم دابا ان شاء الله الاخوان الطريقة الثانية كيفاش كتجيبوا ال trafic ومنين كنجيبوا ال trafic من بانتريست. ندوزو للبانتريست وكيفاش نجيبوا ال trafic منه. كيف ما كيعرف الجميع. Pinterest، كنديرو l'inscription ديالنا في ال plateforme، كنعمرو les informations ديالنا كاملين. Une fois كنساليو هادشي هذا، كنجيو لجوجل كنديرو، بالنسبة للناس اللي غاديين يسولو كيفاش غادي نديرو l'extension، كنجي كنكتبو Pinterest extension، كتجي هنا كدير save. انا déjà درتها باش تجي قدامكم. كنجيو كنديرو add to Chrome، ajouter l'extension. Une fois كتاجوتا كنحطوها عندنا، كتولي عندنا بحال هكا Pinterest. على اي انا مقادد هذا كامل الاخوان. هذا store apprentice، كنجيو كنديرو create، ما كنديروش pin ولكن كنديرو ال board. كنجيو هنا مثلا انا راه كاتب وعندي شحال من board هنا، غادي نوريكم امثله. مثلا درنا الاخوان ال board ديال stickers اللي هي هادي. مثلا نجيو لهاد ال design هذا، انا هاد ال design الاخوان باغي نبروموطي ليه، نحط فيه les stickers بوحدهم. كنجيو les stickers، ها هي l'extension ديال Pinterest اللي تيليشارجينا قبيله، هي هادي. كنجيو هنا كنديرو stickers، كتكون عندنا هنايا déjà في PC بحال هكا، كنقدروا حتى هي نحطوها. الا ما بسطت عليكم الاخوان هنايا كتقدروا انكم دوزو ال Pinterest اللي كاينه الفوق، كتلقاوها هنايا وكدوز كدير les stickers هنايا. الاخوان الا درنا stickers راه ماشي خاصنا نديرو غير les stickers، راه عندنا كاع les products هنايا. عندنا تيشيرت، عندنا الهودي، عندنا ال socks، عندنا ال bag، ال short، ال hat، عندنا كلشي. اي حاجه بغيتيها غادي تلقاها وتبروموتي ليها من هنايا. واحد القضية الاخوان اللي الناس اللي كنظن كيعرفوها الناس ديال Pinterest، هي انك كتشوف trend، Pinterest trend، وكتعرف شنو هما الحوايج اللي ترند عندنا في Pinterest. هادشي هذا كامل ترند، هادشي هذا كامل هنايا، وكتبدا تقلب. ملي كتقلب الاخوان كتحاول انك دير les keywords ديالك وتقلب على شي حاجة. اللي نديرو تيشيرت مثلا، t-shirt design، t-shirt outfit، نديرو t-shirt design. دابا الاخوان هكا هادي كتقدر ديرها انت ك board، t-shirt outfit كديرها ك board، ديرها ك board، كتمشي كدير create مرة أخرى. كنعطيكم أنا واحد l'exemple، t-shirt outfit، كنلقاو بزاف ديال les exemples عندنا هنايا. كنديرو save لشي وحدين وصافي باش كيبقاو طالعين عندنا. كنجيو مرة أخرى لل design ديالنا، كنظن ما غاداش تطلع، غادي نقلبو على الى الاخوان. انا كنت قلبت عليها دابا هنا ما طلعتش ليا، دابا لقيناها بحال تعطلات. المهم كنجيو كنديرو التيشيرت ديالنا حتى هو كنبروموطيو ليه. هادشي هذا كامل الاخوان تقدر تبروموطي ليه، راه ماشي كنقول لكم انا غير stickers و t-shirt، وكل واحد الطريقة الخاصة ديالو. وحاولوا انكم تختاروا ال design بعناية الدراري، هذا معاك. شحال ما اختاريتي ال design وعرفتي فين تحطوه الاخوان راه مزيان. هذا مكان، والله يسر لكم اموركم. كنتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومة ديال Pinterest كيفاش كتخدم، ماشي شي حاجة اللي صعيبة قد ما هي سهلة. و اي واحد كان عنده شي تساؤل ولا شي حاجة الاخوان يقدر يهضر معايا في انستغرام، راه غادي نجاوبو كيما كنجاوب كلشي. وشكرا. اخوان دابا غادي نكونوا وصلنا ال plateforme الاخيرة واللي هي Reddit. كيف ما سبق وقلت لكم باللي Reddit الاخوان واحد ال plateforme اللي عجيبة ديال بصح، فيها واحد ال free traffic يا سلام، وجميلة الخدمة ديالها جميلة. جدا. اولا الاخوان، كنديرو création ديال account ديالنا، ومن الاحسن كنديرو création ديال account بسميه ديال البنت، يعني profile وسميه ديك ال bio، كتقاد كلشي professionnel ديال البنت. من بعد كتكري واحد ثلاثة ديال les accounts اخرين ديال البنات. انا نقول لك في الاخر ديال هاد les accounts. ال création ديال ال account الاول اللي قلت لك هو اللي غتبقى تبروموتي به، وقبل ما تبروموتي به كدير واحد 3 ايام كتدخل لكاع ال community ديال البنات، ديال اي حاجه، ديال ال niche اللي باغي انت، فهمتي؟ تقدر دير تا création ولا account ديال الدري، فهمتي؟ خاصك les niches ديالك انت اللي غتهتم بها. انا علاش قلت لك بنت؟ حيت البنات الاخوان كيجيبوا les sales، كيجيبوا les sales ديال بصح وعلى التجربه. الا بغيتي دير دري دير دري، ما كاين حتى شي مشكل، انا كنقول لك ما غتجيب والو. ملي كدير الاخوان création ديال البنت، كدير واحد 3 ايام كتدخل ال community ديالهم كاملين، كتقرا les termes و les politiques ديال les policies ديالهم كاملين، باش ما تبقاش انك تبروموتي بواحد الطريقة ديال ما غتجيب والو ودغيا غيبانيوك. ملي كدير واحد 3 ايام كتبقى كدير هادي ال app كدير ليها app بحال هكا، فهمتيني؟ كتبقى انت تسير انت تهضر معاهم في ال community ديالهم، كيشوفوك انسان كاين حركي ديال بصح، فهمتي؟ ما كتبروموتي ديك الساعة والو. حاول انك دير شي سيمانه كاع، فهمتيني؟ حاول انك تجمع les followers ديالك، شحال ما درتي هكا راه مزيان. هادوك الثلاثة les accounts الاخرين، فاش انت كتحط ال promote ديالك، تا هما كتدخلهم نفس ال community ديالك اللي دخلتي ليه بداك ال account الاول، فهمتي؟ انت ملي كتحط design ولا كتحط نتايا البروموت ديالك، هذا اللي قلت لكم قبيلة في فيسبوك، كنحطو بحال هكا في community ديال البنات، وكنقولوا لهم عاوتاني قولوا لينا الراي ديالكم، واش زوين ولا لا. انت كتدخل بثلاثة ديال les accounts ديالك كاملين، كتقول اه زوين كذا، صيفط عليا ال link. ال link الاخوان ما كنصيفطوش في ال comment، كنصيفطوه في ال conversation. كتدخل ال conversation كتصيفطو، حيت لا صيفطتيه في ال comment كتبانا. باش تعرف هاد القضية هادي. وحاولوا انكم، نعطيكم دابا واحد l'exemple. كاين الشتا تبارك الله الاخوان، كاين الشتا الله يحفظنا. المهم تسنى. ها ديرو signal. Community غنديرو student. انا اخوان دابا نعطيكم واحد l'exemple. شتي ملي كتدخل ال community بحال هكا، كدير ال join ديالك، حاول انك تقرا هادو ما دايرينش، حاول انك تقرا الاخوان les policies ديالهم، فهمتيني؟ حاول انك تقراها وتعرف شنو دير. ملي كتجي هنايا حاول انك تفوتي، تبقى تفوتي بحال هكا، فهمتي؟ تعطي انت شي comment عادي جدا، فهمتي؟ هذا مكان. المهم هي up هي down على حسب، واحد 3 ايام 4 ايام بحال هكاك، بما الروبو كيعرفك انت راك خدام مزيان. ملي كتسالي انت المسائل ديالك كدير انت create، انت كدير واحد ال create ديالك، كدير نفس المسائل. هنا كيعطوك باش شنو safe، زعما شي حاجة ديال adult، زعما داكشي اللي كنقول لكم ما تهضروش عليه ما ديروهش، يعني بلا ما ديرو حتى تبانا وصافي. كتجي كتابلودي الاخوان المسائل ديالك هكا جميلة بحال هكا، صافي post automatique. الاخوان ملي كتبوستي المسائل ديالك بحال هكا كيجينا هكا just pick up this shirt girls be honest rate it cute or not. الاخوان فاش كيدخلوا راه كيبقاو هما كيجاوبوكم، فهمتي؟ داك les accounts ثلاثة اللي عندك كتدخل انت كتبقى تهضر انت مع راسك، ملي خديتي هذا زوين عجبني، فهمتيني؟ صيفط لي ال link في privé انا ندخل عندك. بان فاش كيدخل كيقرا ال comment ديالك صافي حتى هو كيتبعك، فهمتيني؟ هذا ما كان. مزرعة الحيوان. المهم كلشي كيمشي الاخوان بهاد الطريقة هادي. كنتمنى انني نكون وصلت لكم الاخوان ولو شوية من المعلومات. اللي باقي ما فاهمش ال domaine يحاول انه يتواصل معايا في انستغرام، ونحاول انني نشرح ليه داكشي اللي عندي كنبارطاجيه معاك. هادشي هذا كامل اللي وريتك حاول انك تشدو وفهمو وخدم خدمتك. كاينين les niches بزاف، ال evergreen كاين بزاف، خدم خدمتك. هادشي اللي نقدر نقول لك، وعطا الله ما يدار. انا اللي عليا هو انني كنبارطاجي معاك المعلومة، واللي عليك انت هو انك تمشي تجتهد، عرف في ال domaine، وما كرهتش انا يجي شي واحد انا يفيدني حتى انايا. وهادشي اللي قدرني الله على انني نقدر نعطيكم الاخوان. كانت شي حاجة فمرحبا وتبارك الله عليكم. حاجة وحده اللي نقدر نقول لكم هو انك تشيري هذا الفيديو مع شي صديق ديالك باغي ليه الخير، باغي انه ديفلوبي في راسو، يدير واحد passive income، حيت هادشي الاخوان ديال POD فيه ما يدار ومازال فيه ما يدار. و تبارك الله عليكم. بالنسبة للاخوان les accounts، باش انكم تقادوا les accounts ديال TeePublic وتبيعوهم، دابا راه كاين سدان بزاف، كاين سدان بزاف. كنتسناو شهر 1، شهر 2، شهر 3 كتكون خدمة ديال بصح. يعني تقدر انك من ال création ديال les accounts تقدر انك تدخل واحد المدخول يومي مزيان. وكنتمنى الخير لكل شيء الاخوان، تبارك الله عليكم. لايكي la vidéo، هادشي راه ما عنديش معاه، لايكي la vidéo ودير share، subscribe، وتهلاو في راسكم.